على وين يا صاحبي؟ خلاص أنا سئمت من المظاهر والماديات اللي أنتوا عايشين فيها هذه، وبا خلاص قررت أكون رحالة بدوي، بروح أحوم في الأرض. يا صديقي معاك كرفان ترك أي مكان تعيش فيه؟ إيش شغل الدلع الأمريكان ذا؟ ترك كرفان حبيبي، حنا تعودنا على الجلد، بدو بروح أتصرف بركب كرفان. بخصوص الآيباد يا أبو جلد، شو المشكلة؟ عادي، ما في تناقض، بدوي متعود على الجلد بس فيلمر، يعني ما تفرج أفلام في الصحراء ولا؟ طب بما إنك قلت فيلمر فاستهديني بالله، عندنا حلقة فيلمر خلينا نخلصها. يعني ما أروح؟ لا موضوع أعمق مما تتصور يا صديقي وأصعب مما تتخيل. أنا كنت متوقع إنه الموضوع أعمق مما أنا أتصور، بس يعني قلت بجرب يا برو، يعني يمكن تضبط معاي طيب وأعيش الحرية. نشوف لنا جروب هايك ونعيش التجربة، ما عليك. الويكند؟ الويكند. أوكي، ليتس جو. فيرن امرأة في الستينات من عمرها، بعد خسارة زوجها وكل ما تملك فترة الركود الاقتصادي، تنطلق في رحلة عبر الغرب الأمريكي بالفان حقها وتعيش حياة البدو الرحل في العصر الحديث. صدر في فبراير 2021 بمدة عرض ساعة و47 دقيقة وتصنيف آر، بطولة العريقة فرانسيس ماكدورماند وإخراج الفنانة كلوي جاو، اللي استوحته من كتاب بنفس الاسم بعنوان نوماد لاند، النجاة في الولايات المتحدة الأمريكية في القرن ال21. الفيلم بأسلوب توثيقي فني رزين ينجح على شبابيك التذاكر ويحقق 3 من أهم الجوائز في الأوسكارز هذه السنة: أفضل فيلم وأفضل مخرج وأفضل ممثلة في دور رئيسي. وعشان مؤمنين بأهمية موضوع الفيلم وجمال صورته وأداء الرائع فرانسيس ماكدورماند الأخاذ، قررنا أنه ما ينفع نتجاهله هذه السنة ونمشي من غير مراجعة نتكلم فيها عن مميزاته وجمالياته. فإذا أنت لسه ما شفت نومادلاند، ألحق بسرعة تفرجه وتعال كمل معايا هذه المراجعة اللي حتكلم وحلل واحرق فيها هذه التحفة الفنية. Let's go. You are one of those lucky people that can travel anywhere. Yes, ma'am, I know. And they sometimes call you nomads. My mom says that you're homeless. Is that true? No, I'm not homeless. I'm just houseless. Not the same thing, right? No. المخرجة كلوي جاو وفرانسيس ماكدورماند جمعوا فريق صغير وانطلقوا فعلا في رحلة عبر الغرب الأمريكي وعاشوا حياة البدو الرحل فعلا. ففيلمهم كان روائي بس في نفس الوقت وثائقي إلى حد ما، وبأسلوب فني رهيب. اتكلموا عن المواضيع اللي طرحها الكتاب قبلهم: ما معنى الوحدة، التقدم في العمر، إيش يعني البيت، إيش يعني العائلة، ما هي أهمية العمل، وكيف شكل الحياة في الولايات لإنسانة في عمر شخصية فيرن. أكثر شيء عجبني في الفيلم هذا حقيقيته. الفيلم حقيقي جدا وما بيحاول تلقينك المعلومة أو إقناعك بالصح أو الغلط. كل المعلومات والمواضيع هذه اللي أنا تكلمت عنها أنت تشوفها، تستنتجها وتتفكر فيها أثناء متابعتك لرحلة شخصية فيرن. هذه الرحلة اللي أحيانا مأساوية وأحيانا مليانة حرية ومتعة. هذه الرحلة اللي يمكن ما تغيرت فيها الشخصية فيزيائيا وماديا، بس أقدر أجزم أنه هي وإحنا تغير كثير في أفكارنا ومعتقداتنا. هل كل أحد ما عنده بيت هو هوملس ولا ممكن يكون هاوسلس؟ هل العيش المتنقل حرية أم ضياع؟ كيف نقدر نستمتع بكل لحظة في حياتنا من غير ما نقضي وقت طويل منها وإحنا بس نتذكر؟ My husband worked at the USG mine in Empire. I was a substitute teacher. It is a tough time right now. You may want to consider early retirement. I need work. I like work. عجبني كمان في الفيلم تصويره للوجه الحقيقي للولايات المتحدة الأمريكية، هذا الوجه اللي ما تشوفه في الأفلام الكوميرشال التجارية أفنجرز وغيرها. نعم يا صديقي، أرض الأحلام، الولايات فيها من القسوة والمآسي والوجع زيها زي أي دولة ثانية، بس بطبيعة الحال هم أهل التسويق والترويج، هم اللي اخترعوه، فسهل عليهم إنهم يروجوا لك الصورة الكاملة. عشان كذا استغربت كمان من كيف إنه الأكاديمية قدرت الفيلم وأعطته حقه من الجوائز. غالبا الأفلام اللي زي نومادلاند ما هي من أنواع الأفلام اللي الأكاديمية تقدرها.
ذكرني كمان نوماد لاند بفيلم جدا رائع وموجع ايضا، لو ذكرته قبل كذا في التوب 10، اسمه بلادي نوز امبتي بوكيتس. الفيلم ده يجمع شخصيات متعددة كثير من الولايات ويجمعهم في بار واحد. البار هذا اللي حيقفل، هذا اخر يوم في حياة البار فحيقفل، فتشوف ما بينهم محادثات وباسلوب ايضا توثيقي فني رائع يوريك كيف حياتهم في هذه المرحلة المتقدمة من العمر. فيلم قوي جدا جدا جدا، انصح الجميع بمشاهدته. Hello. You're just in time for the knot party. We're not having fun in celebration of knot closing. Is this a real thing? Is this really happening? تمثيلا، أنا قبل كذا قلت إنه فرانسيس ماكدورماند كنز وطني أمريكي يجب المحافظة عليه. الآدمية شالت 3 أوسكار لها في حياتها في هذا الفيلم، يعني وأنا أشوف صراحة ما في ولا تمثال ولا أي جائزة تقدر هذه الموهبة الخام. حقيقية جدا يا رجل، طبيعية جدا، يعني تقول كلام كثير بس برمشة عين ولا زمة شفاه. واختيار كلوي جاو انها تاخذها وتحطها وسط ممثلين في ادوار جانبية اغلبهم اصلا مو ممثلين، هم فعلا بدو حقيقيين، كان اختيار موفق. ماكدورماند اندمجت معاهم ووصلت لنا صورة واقعية صادقة. بالحديث عن الصورة، يا الله على السينما اللي في هذا الفيلم. ولما اقول سينما اقصد كيف انه الصورة بتعبر عن الحالة النفسية للشخصية وبتعبر عن الثيمز والمواضيع، هي ما هي بس صورة حلوة وخلاص. اضف على ذلك سكور موسيقي حنيني رائع. كيف أنا أعرف إنه السكور حق فيلم رهيب؟ لما تعدي فترة من اليوم اللي شفت فيه الفيلم وأسمع السكور كذا لوحده ويرجع لي المشاعر نفسها اللي كنت حاسس فيها وأنا أشوف الفيلم، أعرف إنه فعلا كانت موسيقى فعالة، وهذا بالضبط اللي صار في موسيقى نوماد لاند. I think Fern's part of an American tradition. Oh, he's gonna come right through the glass. My dad used to say, what's remembered lives. I maybe spent too much of my life just remembering. ختاما أصدقاء الفيلمرز، يمكن نوماد لاند يكون ممل بالنسبة للبعض، يمكن يكون بطيء شوية، يمكن يكون موجع بزيادة في بعض مشاهده، ويجي عكس رغبتنا بالاستمتاع والضحك، هذه الرغبة اللي نروح فيها على صالات السينما عشان نتفرج أفلام. بس خلوني أذكركم أنه الاستمتاع والضحك ليست الأهداف الوحيدة من صناعتنا للأفلام. في كثير قصص ممكن تنحكى تؤدي إنها تطور كثير أفكار عند ناس، وتؤدي إنه ناس تصير أحسن أو تغير معتقداتها أو وجهات نظرها عن شيء ما. كل هذا ممكن يصير بكاميرا وميكروفون. عشان كذا تقييم فيلمر لنوماد لاند هو 9/10. قل لي انت ايش تقييمك للفيلم تحت في التعليقات، وايش في افلام ثانية مهمة تبغى تشوفنا نراجعها هنا في فيلمر. سبسكرايب يسهل تواصلنا، لايك لو عجبك الفيديو، ودائما كون فيلمر. يا ابني حر، يا ابني حر.